سلام قولا من رب رحيم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم
سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين
سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام على نوح في العالمين
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار
سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر سلام قولا من رب رحيم سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على إبراهيم سلام على الياسين سلام هي حتى مطلع الفجر